قولي لي انت اش كتشربي؟ بيرة. ها؟ بيرة. تعرف انا شنو حبيت؟ حبيت نتزوج بشي واحد امام ديال الجامع باش يبدلني. حبيت نغير حياتي، عييت، j'en ai marre. اختي شوف بوندو هذاك ديال لا جيبو، هذا الصديق ديالي، فهمتي؟ عرفين اختي. صديقي ديال بصح في الاوقات الصعبة كنلقاه، وهذه داري، فهمتي؟ انا كندوز العسكرية باقي كنتسنى في الدار. انت شوف. الله يحفظك ما شاء الله. يا سيدي عبد الرحمن ام المجمر، ياك جيتي بي المواجم قبل البحر، يا سيدي الولي قلبي راه عمر، طالب بالتسليم جوادي تحضر، يا شكون سبابي ومن غير حبابي، غدروا بيا وزادوا في عذابي، يلا عجبو حالي شري منه، نهار كبير هذا، نهار كبير هذا. قولي لي اختي انت فايته مزوجه؟ oui، تعرف ملي تزوجت الزواج الاول كانت عندي 11 سنة، الطفولة المغتصبه 11، يلا بلغت، يلا جاتني الدورة. ما مزوجه على 11 عام؟ 11 عام و15 عام ولدت، الطفولة المغتصبه. oui، من بعد تزوجت في كويتي، كنت في الكويت. بلاتي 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 بلاتي، مشى عاد 11 عام بمن تزوجتي؟ منين هو؟ تزوجت بريفي. فين؟ اش من بلاصة؟ خميسات، مشينا غير العرس وخطبوني تما، شافوني في العرس وخطبوني. شكون اللي زوجك؟ كان معايا بابا، ولكن هو كان اتفاق، قال لهم نديروا، قالوا له هو، قالوا ليه نديروا العرس وداك الشيء، نديروا العرس، عرس 7 ايام، قالوا وبعدين نخليوها معانا حتى توصل للسن ديال l'acte. وما كاينش زعما، هما اش داروا العرس كمل 7 ايام، اش داروا؟ اتفقوا، حيت هذاك بات راجلي مجوج 4 العيالات كله برجال شي 16، قالوا لا لازم باش الجزائري تخرج السروال، خرجوا السروال وانا مرضت في راسي. عمرك شتيها وحده كيقولوا لها كيقول لها عزراين، عندها ديك القعبوبه في اللور، دخلتني واختو داروا لاشين حدا راسي وشدوا لي يديا، اختو بكات والسروال خرجوا. حنان، فرحت، وجه بابا سخف. شتي كيفاش انا بزاف تعذبت بزاف. انا جلت، ملي درت 18 سنة طلعت في الطيارة Royal Maroc، وين رايحة؟ على اساس غادي تمشي للانجليز، ورحت مانيش عارفه كاع وين رايحة. درت l'escale في ليبيا، في ليبيا غادي نعرف راسي ماشي غادا للانجليز، غادا لغانا اكرا جنوب افريقيا. يا ربي قلت اش غندير وانا صغيرة، وكانت عندي داري وفراشي وكله، كنسكن ديما وحدي، ماما ما عندهاش معايا، ما كايناش الحنانه، كانت ماما الحنانه والله ما نخرج من المغرب في الاول. ما علينا، يا هذا وقفت واش نرجع للور واش نكمل، وطلعت نكمل، كملت رحت للطياره الثانية، وصلت تما انا غادا بحوايج ديال الشتوى، وصلت تما كاين الصاد، ما على باليش انا جنوب افريقيا. تعرضت ليا وحده سميتها، شنو سميتها والله نسيت، مراكشيه، وواحد ليبي. ملي بنت ليها، ملي خرج هكا من المطار وبنت ليها تجنت، تجنت، شافت بوكيصه وشافت. رحنا للدار، قلت لها كيفاه، قلت لها كيفاش الشغل هذا؟ قالت لي شغل ديال حنا عندنا كباري، هي patronne ديال الكباري، عندنا كباري وغادي تخدمي الشامبانيا، وانتي وراسك حبيتي تروحي مع تخدمي راك عارف. ولا وهبلتهم. شكون اللي كاين؟ الشعب اللبناني. شكون اللي كان تما؟ كلهم غير الشعب اللبناني، اللبنانيين هذا وش سميتهم، كولومبيا. واو واش دوزت. OK، انا ما بقاتش كتحط ليا شامبانيا وحده، كتحطوا اربعه. واحد كولومبي جا سد الديسكو، قال لهم حتى واحد، تبقى غير هي وهاد البنات. 5000 اورو عطاها. من تما كان عندي le choix، يا نتزوج بالكويتي يا نعيش مع بسام تشيكل اللي كان هذا لبناني، قصر عنده في الجبل. تسطى عليا، فيما يجي لعندنا خاتم الماز، les parfums. هذاك شنو سماوني؟ خلاص حنان، يعني هو معلق عليها، كيقولوا معلق عليها. يعني انا الزباين لا يمكن نخرج معاهم. كانت عندي واحد العقلية ما نخرج، كنخدم وما كنقولش لا عطيني la paye ديالي في الشامبانيا. حد واخا اختي حنان. Oui. بالنسبة للتزويجه الاولى، قلتي التزويجه الاولى تزوجتي على 11 عام. Oui، طفولة مغتصبه. واخا، عاد ملي تزوجتي 11 عام، يعني كيفاش هاد السيد تزوج 11 عام؟ فين هما هاد الوالدين؟ والديك فين كانوا؟ ماما واش ما كنتش كنعرفها. ماما سمحت فيا وانا عندي 4 سنين، انا واختي هربنا، بابا هرب بينا، دانا الاحفير، مرة في احفير، مرة في وجده. تما فين تربيت، كافي مول، السعيديه، مليليا، تما تربيت انا. علاش سمحات فيك امك؟ علاش؟ سمحت فينا، كان بزاف بزاف. ماما، بابا الله يرحمه كان علاش؟ واش كاينه شي ام كتسمح في الكبده ديالها؟ هو ملي خرج بابا وقع لي، كان في تيزنيت، كان يخدم في المحكمة مترجم، حيت هو كيهضر français. ناض ماما في تيزنيت، حيت كل مرة كيعطيهم déplacement، كل واحد فين زايد فينا حنا. ماما دارت المشاكل، جا هو لقاها مضروبه، بدا غير كيهز حديده، بدا غير كيضرب في الناس، داوه دار الشرع، المحكمه. الوكيل الملك كيهضر مع دوك اللي مضروبين، كيهضر معاهم بالشلحه. بابا هو يهضر مع الوكيل، ملي سال هضر معاه ويبدا يهضر معاه français ويقول لي اسيدي، طبطب عليه، قال لي يا سيدي حنا رانا في المحكمه، كان خاصك تهضر عربيه. قال له انت علاش كتهضر معاهم بالشلحه؟ انا نهضر français. ضربوه ب6 شهور. اش دارت هي؟ راحت هزاتنا، كل وحده فين فلاحتها، وكتمشي تعيش الحياه. كانت تحب هذاك الطنجاوي اللي ولدت مع من مورانا، فهمتي كيفاه؟ واخا. كنت شوفي، ملي تبغي تجغمي، تخبي عاد جغمي. OK. ما تجغميش في ال live. OK. هكا جغمي، جغمي هكا صافي. ملي تبغي تجغمي دوري لي، قولي لي انت يا التزويجه الاولى تزوجتي على 11 عام، ياك؟ ولدت على 15 سنه. ولدتي على 15 سنة هكا. واخا، يعني ولدتي على 15 سنه، وشحال بقيتي مع ذاك الراجل؟ بقيت مع شحال مانيش شافيه. ملي مشيت عند ماما يلا قفلت 14 سنه. هذيك البنت ما ولدتهاش معاه هو. شحال بقيتي معاه في الزواج؟ شحال بقيتي مزوجه به؟ même pas، مانيش فاكره، عام. وصرات حكايه، صرات حكايه، وانا حيت الدار في الفيرما، ما كناش ساكنين في ال village. كنمشي لهم للبير، كنبغي نطيح لهم في البير. قلت لهم انا حبيت نروح لعائلتي. قولي طفي ال live، قولي طفي ال live، قولي طفي ال live. فات في ال live. ويلي ويلي، خدم. تفضلي تفضلي. انا بزاف صوالح صرالو ليا وما عطاونيش حقي في كازا، ما عطاونيش حقي. واخا، التزويجه الاولى قلتي تزوجتي بريفي، بقيتي تقريبا شحال مزوجه به؟ عام عام. عام، مزيان. التزويجه الثانية شحال بقيتي مزوجه؟ الثانية ما كنتش مزوجه معاه. اش كنتي دايرة؟ غير كنت مصاحبه معاه. ولدتي معاه؟ ولدت معاه، الطفوله. شحال؟ ولدت معاه وحده، قلت لك على 15 سنة ولدت، وديك الساعة عرفت ماما. هذا تعرفت الراجل على الثاني. ماما. هذا الراجل الثاني. هذا الراجل الثاني، كاين الثالث. والثالث مالو؟ الثالث كويتي، من جبتو من هذيك جنوب افريقيا، تزوجت به. هو من جنوب افريقيا؟ اه، هو كويتي وكيجي business، كيجي لاكرا غانا، نيجيريا، ذهب، هذا غسيل اموال، خربطه. ناري. صافي، داكشي اللي بقى لنا زاد كيبيض الاموال. نعم. كيدير التبييض. اه. وتزوجتي به؟ اه، تزوجت به، كان معيشني princesse، ولكن ملي كراتو السحر، السحر الاسود دارولي، وليت صوتو ما كنحملوش. ملي كنمشي، انا كنت كنمشي مع العالم كامل، لبنان، قطر، مصر، المغرب، الا المغرب بوحدي. كيخليني في المغرب كنجلس شهر شهرين. في النهار كيبعث لي 500 الاورو، وفي الشهر كيبعث لي 7000، 8000، وما درت والو. على بالك انا كنت فاتحة ثلاثة ديور، حنينه انا، ثلاثة ديور كنصرف عليهم. الديور ديالاش؟ ديال عائلتي، جداتي الله يرحمها، بابا. انا ما زلتها عادي. واخا، قولي لي انت يا كتكمي ياك؟ كنكمي وكنشرب، الله يعفو عليا. اش قلت لك؟ خاصني شي امام جامع نتزوج به، حبيت نتغير. انا في رمضان كنصلي كنصوم، كيخرج رمضان كنتبدل.